وكارثة في التحكيم المصري اليوم في مباراتين وليس مباراة واحدة. في مباراة بيراميدز الناقد علاء صادق وبيقول كارثة، ضربة جزاء وطرد، وكمان هدف من تسلل لصالح بيراميدز عشان يفوز بالماتش في الدقيقة 99، رغم ان الحكم حاسب 5 دقايق بس وقت بدل ضايع. اللي حصل في ماتش بيراميدز وماتش الزمالك والاسماعيلي ينبئ بكارثة، ان الدوري ده موجه ان الاهلي ما يفوزش بيه، يفوز بيه الزمالك، يفوز بيه بيراميدز، المهم الاهلي ما ياخدوش. في تعليمات للحكام بكده واضح، والدليل اهو. بصوا على اللقطات وانتوا تحكموا. ركلات جزاء ما بتتحسبش، فاولات على فريق زي الزمالك ما تتحسبش، او على بيراميدز اهداف من تسلل وتعدي عادي وتتحسب. في الاخر لازم المحصلة ان بيراميدز يفضل موجود منافس وكمان متصدر عشان يعمل ضغط على الاهلي، وكمان الزمالك ما يبعدش. يبقى ده دوري موجه ولا مش موجه؟ يا متعلمين يا بتوع المدارس، مش هو ده اللي بيقول عليه سعيد صالح؟ هو ده المنطق، ان اللي بيحصل ده غير الطبيعي. الطبيعي ان الاهلي ادارته متخاذلة وضعيفة ومش قادرة تاخد موقف. رئيس لجنة تحكيم اجنبي، ولازم يبقى فيه حكام اجانب لمباراة الاهلي والزمالك. مباراة القمة مع الاهلي مع الزمالك ومباراة القمة التانية مع بيراميدز، الاتنين لازم يكونوا بحكام اجانب. اللي بيحصل ده في الدوري المصري والحكام مش هيتكرر تاني. تحذير لإدارة الأهلي، لازم تجيبوا حكام أجانب للمباراتين دول، وكمان لازم يتحدد رئيس لجنة حكام أجنبي يبقى موجود، عشان اللي بيحصل ده مش هينفع الأهلي ياخد فيه الدوري. هتبقى صعبة جدا جدا رغم السكواد الكبير ورغم اللعيبة اللي ضمها الأهلي، ولكن بقرار بسيط جدا زي امبارح إمام عاشور، ضربة جزاء المفروض يحصل عليها. لو انت متعادل هتخرج متعادل، لو انت مغلوب هتخرج مغلوب، لو الكرة دي ما اتحسبتش ركلة جزاء. انما اللي بيحصل كده ان انت متهاون في حقك يا اهلي، وادارة الاهلي متخاذلة وضعيفة ومش قادرة تاخد موقف. يبقى كده الدوري مع السلامة.